Voilà DZ، اما شرينا صوالحنا. عندك شوف، راني حاكم البيض، راني نتمشى على البيض، راك فاهم، باش ما يتهرسوش. وتوفيق قال لك غير تعطيني le sac، انا نحكمها. راه حاكم هو le sac، واه راه حاكم le sac. خليني صوالحي. خلي لي صوالحي، خلي لي صوالحي، خلي لي صوالحي. راكم شفتوا بعينيكم ما شاء الله كيفاش داير le magasin، كيفاش staff، كيفاش الهضرة، كيفاش و les produits اللي كاين bio ما شاء الله. اللي بغى الاناقة والحاجة الشابه، Nature et Terroir باين. نعاود la deuxième fois parce que des fois على بالك كاين اللي يطيحوا في les vidéos يقول لك وين جا. هايا صيدلية القهوة التالية تاع طريق النجاح وتجي داير. OK، ها غادي نخرجوا طريق النجاح منه. مشينا كوجاك، مشينا كوجاك، واه. عاود رانا دايرين القهوه، نتمشوا شوية هنا، درنا pause، pause café، deuxième café. با quelle vitesse كيف فاتت، اي كيكو. وهذه هي، شوف شحال راها الساعه، سبحان الله déjà الوقت كي يفوت، راها 12 غير 20. بغينا نروحو centre-ville، عندي واحد صوالح في centre-ville، بغيت نفوت للبانكا ونعاود. توفيق قلت له بغيت نشري لك pâtisserie، خليه يشري لها pâtisserie وقت الفطور. دروك صايي ندخلو للدار نديرو فيها نديرو فيها تاع شوية تاع شوية تاع سباغيتي بالفرماج. لا. راه عندنا واحد باقي لنا شوية تاع viande hachée، une sauce bolognaise، ديرو bolognaise بال لا. لا لا. سباغيتو fromageux. لا. نديرو بال bolognaise ونديرو هذاك اللي تعطيه لنا، مش هكاك السمنة تاعنا هذاك trop raffiné، هذاك ثاني كيجي râpé كيما c'est un fromage italien، يجي râpé كيما توفيق. هذه يا ولدي. خلي ريح بابا. انت راك بيطرطق لنا السكر دروك. سميشه ولا سميشه مليحة يكون برد. هاكا شوف شحال طرطق، شوف شحال طرطق السكر، راه ياكل في السكر كي حاكمه هدو. قلت لكم دوك ندخلو نديرو سباغيطوس بال bolognaise، à la bolognaise، ونديرو هذاك fromage râpé هذاك. Même توفيق شتو ي déguster le fromage، جيب غير فرماج توفيق داك النهار morceau تاع فرماج تاع روج. شوف لقيتها عاضه منا ومنا كاع هكا، خلا غير la croûte كلاها كاع ضربه. بصحتك اخويا بصحتك. كي بارميزون يجي هذاك على بالك اللي raffiné هذاك اللي قانا surtout انا الا كلينا ناكل منها غير شوية، ما ناكلش منها بزاف. ديرها râpée فوق سباغيتوس à la bolognaise يجي علامة. انا نبغي دوك توفيق يبغي دوك الرونديرات على خاطر ندير مقارونه، غادي ندير لها مقارونه بشوية تاع كفته avec une sauce naturelle بالطوماطوس وشوية تاع les herbes de Provence ورانا فطرنا والحمد لله، ونحمد الله عز وجل على كل شيء. فاكهة عندنا بالك ندو غير نفوتو ندو شوية تاع banane من عند خو رشيد منا parce que رانا juste à côté. مشينا عندنا طامسون، دوك نعصرو تاني بطامسون. عندنا la clémentine، clémentine وصلت البارح، واحد دار لهم فيديو في كيقولوا له سلام خي في بوفاريك، وصلت 4000 4000. هنا راهم يبيعوها 14000 12000، كل واحد يبيع كيما يبغي، فاهم. 4000 normalement كراها دي 7000 8000. خلو بعد الزواريه ياكلوا شوية. تشينا هذا العام حطمت الرقم القياسي ما شاء الله، ضربنا تشينا تخرجت لنا مني فوق surtout la clémentine. طامسه ça va شوية، راه كاينه تاني 10000. حلوة كي تحشرها ما تزيدها لا سكر لا والو، توفيق شهيد الطبيعه ودي. هذه هي، ونديرو شوية تاع ليمون. المهم غادي ناكلو que des produits naturels، même le fromage il est naturel، c'est à base de lait و ملح و et cetera، فاهم ماشي فرماج ما فيهش حاجه ماشي naturelle. وشتو الماغازان، اروحو ضربو طله وحدكم، شوفو même واحد ما يشريش، même واحد ما يشريش، même واحد ما يشريش، يقد يجي يشوف، فاهم في خاطره، يشري على حسابه. كيما انا قبيلات les fromages كيما هذا الاخر وراه عارف شنو نوريكم. هادي جاتني 22000. اصبر، هذا كي يقولوا له هذا، اصبر، هذا جاتني 22000. هذا اللي قلت لكم اللي غادي نرابوه نديرو لها في السباغيتي tout à l'heure. شرينا ثلاثة تاع les sortes. هذه la raclette ثاني تجي دايبه، تجي vraiment شابه. واه و bien sûr les œufs و bien sûr جمع بمنصور جمع. خلي صوالحي، خلي صوالحي اكبس صوالحك. واه اختي عيطت لي تلفت لي كاع شا كنت نهضر، والله ما عقلت شا كنت نهضر. وزيد توفيق من انا نهضر هو يقبح على بالك توفيق ي profiter، توفيق والحقره، توفيق يشوفني نهضر في التليفون ولا هذاك وين يهيج. ضرب في السكر بال ننظر هذاك شراه يدير بيده هذا في الحيط وهذا تاع انا قلبي ضربني بالحزامه. هذاك اللي بقالك، هذاك اللي خصايا على l'affaire. انا مع l'affaire، جاو شوية l'affaire. هيا هذا وين طلقنا رواحنا، كنا دايرين une pause، نعاود قهيوه وتوفيق دار فيها وحده كوجاك تشينا. رانا نتمشوا على البيض، قال غير تعطيني نرفد الاخر، خفت البيض يهرسهم لي. هاني مخلي لك صوالحك، صوالحي قال لك صوالحي صوالحي صوالحي. لا رانا بحي البدر، غادي نطلعوا عند خو رشيد نديو عليه شوية تاع بنان. ايوا ندورو راكدين. جبد منا عندك طيح ولدي عندك في الاخر. طيب انا نتبعو غير السمش. والله رانا نتبعو غير السمش، وين كاين السميشه رانا حاضرين. عطش غير تولي للظل تبرد. حي الوضع. توفيق راه داير les courses تاعها طالق روحها مسجد. المسجد ما شاء الله يسموه زايد بن ثابت. ما كان الامام تاع المسجد كان ابو صاحبي حاج باحو، تحياتنا خالصة اليه. واه كاين supérette شريت عندهم واحد الخطرة، انا شريت عليهم ولا deux fois ولا روح تشوف منها. ça fait longtemps ما عادش وليت. غادي نجيو عند ندرو ندو على خونا قلت لك هذا هو ال magasin اللي نشري عليه اللي فيه كلشي خضر وفواكه وراك فاهم. اللي بغا الخضر هنا يا خويا تدي حيه نقية شابه ما توليش ندم. عمري ما ديت عليه حاجة خامجه ولا بقيت فاهم. طوماطيس تشري لي حبه يحسب لك حبه، بنانه دايرة 29000. حاجة اللي مليحة تخير في خاطرك فاهم. وديري produits promotion برا صح تاع برا سومه وتاع داخل سومه. هيا روح توفيق، شوف قدامك توفيق. ما شاء الله كلشي كاين، التفاح البعويد، نحط غير البروكولي عندي في الدار. اسمح لنا وخال علي توفيق وخال، حنا خاصنا غير بنان. روح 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 ولي منا، علاش رانا جايين؟ حنا نديرو غير بنان. روح شوف، روح توفيق روح. ال fraise لازم شحال راه تدو fraise، تاكل fraise توفيق، تدو وحده fraise، ندو وحده fraise. اروح منا، جبد على الحاجه، جبد. عاش. واه. حاجة. حاجة ولدي. واه، جبد على الحاجه، جبد. اي، روح ندو وحده fraise. والله ما على بالي شحال السومه. نسقسي وراه شحال راهم les fraises؟ شحال؟ ولا شحال؟ الكيلو؟ هذا 95، هذا. واه. carré منه 85، carré هذا منه. carré منه 85، شوف. هاي 200. اه. كبير هذا الحبه. غادي ندو هذا، روح ندو هذه، روح ندو هذه. حس ندو banane وندو وحده fraise. واه، ندو هذه. هذه كلها fraise. ندو fraise، ندو fraise و banane، fraise banane. ندو وحده fraise ان شاء الله. طيب، رفدت صوالح، رفدت صوالح. ايه، روح روح توفيق، قاشيه. هذه.